علاش كنشوفوا ناس في عمر صغير وعندهم الشيب في شعرهم؟ واش فراسك تقدر ترجع انت ولا انت شعرك للون الاصلي في هذه الحالة؟ معكم رشا، فقرة نتعلموا ونعلموا. جبت لكم معلومة مهمة. اليوم غنهضروا على الشيب في عمر صغير واللي ما مرتبطش طبعا بتقدم السن. فالشيب ممكن يكون بسبب نقص احد المعادن بحال النحاس اللي عنده دور مهم في انتاج الميلانين المسؤول على لون الشعر. فاش كينقص النحاس كتنقص القدرة ديال الجسم ديالك باش ينتج الميلانين، وبالتالي كيعطيك الشعر الابيض. فهنا الا كان الشيب بسبب نقص عنصر النحاس، الحل ببساطة كنخدموا على هذا العنصر ونزودوا الجسم بالمصادر ديالو حتى كيتصحح النقص. وهنا كتقدروا ترجعوا شعركم للون ديالو الاصلي في مده كتبقى على حسب النقص عند كل واحد. نشرت قبل واحد الفيديو مهم على بعض مصادر النحاس، دخلوا شوفوه واعطوني رايكم في هذا الموضوع.